في عالم كرة القدم الرقمية، حيث تتطور التكنولوجيا بسرعة لا يمكن تجاهلها، بدأت تظهر مؤشرات قد تغير مستقبل اي فوتبول بالكامل. مرحبا بكم، لا تنسوا تدعمونا بالضغط زر اعجاب والاشتراك في القناة ومشاركة المقطع مع اصدقائكم وتفعيل زر الجرس حتى يصلكم كل جديد عن لعبة اي فوتبول. معلومات جديدة، تسريبات تقنية وتحركات صامتة من داخل كونامي، كلها تشير إلى شيء واحد فقط: نحن على أعتاب قفزة رسومية كبيرة جدا. لنبدأ من الأجهزة القديمة. هنا احتمال قوي أن تكون نسخة فوتبول 27 هي الأخيرة على أجهزة بلاي ستيشن 4 وإكس بوكس 1. لماذا؟ لأن اللعبة مرتبطة بالسيرفرات بشكل كامل وتحتاج تحديثات مستمرة، ومع بدء تقليل دعم هذه الأجهزة عالميا، استمرار اللعبة عليها سيصبح عبئا تقنيا حقيقيا. وبمعنى أوضح، عندما تتوقف المنصات تتوقف اللعبة معها. وفي خطوة أخرى لا تقل أهمية، أعلنت كونامي التخلي عن فكرة الكروس بلاي الكامل بين الموبايل وباقي المنصات. وهذا القرار رغم أنه يبدو تراجعا، إلا أنه يمنح المطورين حرية أكبر، حرية تطوير الرسومات دون قيود الأجهزة الأضعف. وببساطة لم تعد نسخة الكروس بلاي مضطرة لأن تبقى على نفس مستوى الموبايل. لكن السؤال الأهم: لماذا تختلف جودة الرسومات أحيانا أثناء اللعب؟ الجواب في السيرفر. اللعبة تضبط جودة بعض العناصر الرسومية حسب الاتصال، الإضاءة، الجمهور، العشب، وحتى التفاصيل المحيطة بالملعب. إذا كان الاتصال ممتازا تظهر التفاصيل بأفضل شكل، أما إذا انخفض الأداء تقل الجودة. للحفاظ على سلاسة المباراة، اللعبة تفضل الاستقرار على الجمال البصري. وهناك دليل آخر واضح: عند اللعب ضد جهاز أضعف، إذا كنت على PS5 مثلا وواجهت لاعبا على بلاي ستيشن 4، فإن لعبتك ستتخلى على بعض التفاصيل البصرية لتتطابق مع قدرات الجهاز الأقدم. لكن عندما تلعب ضد جهاز حديث مثلك تعود التفاصيل وتتحسن الصورة. والآن نصل إلى النقطة الأخطر والأكثر إثارة: Unreal Engine 5. تم العثور على إشارة واضحة داخل كود اللعبة تشير إلى وجود المحرك الجديد، حتى وإن لم يتم اعتماده رسميا بعد. وهذا يعني شيئا مهما جدا: إمكانية جعل الرسومات أثناء اللعب بنفس جودة الإعادات السينمائية. تخيل أن ما ترى في الإعادة هو نفسه ما تراه أثناء اللعب المباشر. المثير أكثر أن اللعبة حاليا تعمل بمحركين معا. الأساسي البرمجي ما زال يعتمد على فوكس إنجن، أما العرض البصري فيعتمد على Unreal Engine. انتقال أكبر إلى Unreal Engine 5 يعني قفزة بصرية ضخمة. ومتى قد يبدأ هذا التغيير؟ أول المؤشرات قد تظهر في التحديث 5.4 القادم مع تحسينات رسومية تدريجية، أما القفزة الحقيقية فقد تكون مع إصدار اي فوتبول 27. الخلاصة: كل البدائل تشير إلى أن اللعبة ستستعيد لمرحلة جديدة، مرحلة تصبح فيها الرسومات أثناء اللعب بمستوى العروض السينمائية، ومرحلة قد تعيد تعريف شكل كرة القدم الرقمية بالكامل. السؤال لم يعد هل ستتطور الرسومات، بل متى سنراها على أرض الملعب. والإجابة قد تكون أقرب مما نتوقع. ما رأيكم في هذا التغيير؟ لا تنسوا أن تدعمونا بالضغط زر الاعجاب والاشتراك في القناة ومشاركة المقطع مع أصدقائكم وتفعيل زر الجرس حتى يصلكم كل جديد عن لعبة اي فوتبول. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. إلى اللقاء.